انت عندك اخوات؟ 3 بنات. اوه، انت الكبير ولا الصغير ولا في النص ولا ايه؟ في النص. بيحكوا لك كل حاجه وكده وتعرف بقى حياتهم وبيعملوا ايه؟ لحد كبير. طب هل انت الاخ بتاع راح فين وجاي منين وبتكلمي مين ومش تخرجي لوحدك؟ انا الاخ بتاع ان انا بحاول ان انا اصاحبهم اكتر، فاهم قصدي؟ وبتاع يعني سمارت. مش الفورمه بتاعتي وكده وبتاع ممكن اقول حاجه تافهه قوي؟ يا ريت. انا بحب انا دايما انا كمان بحب التفاهم، ببقى امبرست قوي بالناس اللي بتعرف تعمل اصوات كويسه. والله يعني دايما مثلا حد يقول لك مثلا رحت ضربه بالقلم، لا ده مش صوت القلم، ايه اللي انت بتعمله؟ اوكي، فالسكتش اللي حصلت دي كانت امبرسيف بالنسبه لي. بحترم الساوند افكتس قوي.